السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نحضر معكم واحد البريوش. عندي هنا فانيليا، معلقه كبيرة ديال الخميره ديال العجينه، غنضيف جوج معالق ديال السكر، المعلقة الثانيه. عندي هنا كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء، عبار بكاس العنبه، غنضيفهم على الخليط ديالي. نص كاس ديال الزيت، واللي بغى الحلاوة زايدة يضيف 4 المعالق ديال السكر. غنخلط حتى يذوب السكر. غنضيف الدقيق تدريجيا، غنضيف واحد شوية د الملح، واحد نصف معلقه صغيره. غنخلط، غنضيف الدقيق تدريجيا، الخليط يكون ما خفيف ما ثقيل. غنضيف واحد الخميره 8 غرام. غنخلط الخليط ديالي. ضفت واحد 3 معالق كبار ديال الشوكولاتة ديال الكوكيز. غنضيف ليهم واحد جوج معالق ديال الزبده، ها المعلقة الثانية. اللي بغى يذوب الزبدة يذوبها. غندخلها في العجينة كاملة بهذا الشكل هذا. من بعد ما جمعت العجينة غنغطيها بلاستيكه وغنخليها تخمر، وغندير عليها منديل وغنخليها تخمر. بعد ما اختمرت العجينة خديت هذا ال moule هذا ديال madeleine، دهنته بالزيت، دهنت يدي بواحد شوية ديال الزيت. غنخرج من الهواء. بعد ما خرجت الهواء غنقطع العجينة. بسم الله. عندي كويرات صغارين، عندي كويرات صغار، نقطع معكم وحده اخرى. غنضرب عليهم على الشكل هذا، ساويهم.